قوليش ليا باقي كتفكري شنو غديري للعشاء. اليوم غنشارك معك واحد العشيوه دايزها الكلام. وهاد الوجبة هادي تقدروا تعطيوها حتى للوليدات ال lunch box، كتجي لذيذة بزاف وكيحماقوا عليها. وشوفوا ليا التعليكه كي دايرة. واول حاجة غنحتاجو هي واحد ال bol، جوج ديال البيضات، نص كاس ديال الحليب. غادي ندير شوية ديال الملحه، شوية ديال البزار، ديروا العطريه اللي بغيتو، شوية ديال الربيع ناشف. كنخلط كلشي مزيان وخليه على جنب. كندوز نقطع بصيله بهذا الشكل هذا، ندير مقيله على عافية اللي كتكون متوسطه، زويته بلديه اولا شوية الزبده، وندير ديك البصيله وكنحمرها مزيان مع مليحة وكنخليها هكا حتى كطيح. كناخذ le moule، كندهنو بشوية ديال الزيت اولا الزبده. كناخذ الخبز ديال الطوست، كنغطسو في داك الخليط ديال البيض وكنبدا نستفو في le moule ديالي بهذا الشكل هذا. وغندوزو دابا نحكو الفرماج. احسن مرحلة بالنسبة ليا هي هذه. هنا غنستعمل تشيزلي ديال Gastromix، كيعطي واحد التعليكه زوينة بزاف وخاصة لهاد الاطباق. بالنسبة للحشوه ديروا اي حاجة كتعجبكم. انا واحد الحشوه درت فيها fromage râpé، شوية ديال البصله، شوية ديال ال dinde fumée، وحده درت فيها شوية ديال la sauce tomate، ال fromage وشوية ديال الطون. واخر حاجة كنسد بها هي الطبقة الثانية ديال ال pain de mie اللي كنغطسو في ديك الخليط ديال البيض. كنستف داكشي مزيان مزيان، كنغطي بشوية ديال ال fromage râpé من الفوق باش نزيدو التعليكه. ندخلهم الفران على الفوق والتحت حتى كيتغاتينا وكيولي الشكل ديالهم هكا. شوفوا لي المنظر، تبارك الله، كيجيو بنان بزاف، غادي يعجبوكم.